عدنا. سمحوا لي راه مشى ال live. ما عرفتش فين مشات. يمكن طولت عليكم في هاد الهضرة هادي، يمكن طولت عليكم في هاد الموضوع هذا، ولكن كنعتقد انها فرصة انني نهضروا فيه، لان عمر شي live ما هضرت في هاد الشيء، وما كاينش شي live اللي هضرت بهاد الاريحه هادي. يعني غالبا ال live كنجاوب فيه على الاسئلة، ولكن حسيت انه من الواجب ديالي انني نخصص هذا الوقت، وحسيت انه الا غير هذا ال live هذا قدرت غير خمسة الناس نقنعهم ويبدلوا حياتهم، احسن ليا من نجاوب على 50 واحد. ندير live ماشي. By Ibrahim Riga. لان قلت لكم الاخوان، البلاد، الدولة دابا كاين بزاف الناس اللي كاينين بزاف الناس اللي جالسين ما كيتسنى شي قوة خارقة تجي تبدلو. كيقول لك لا الدولة ما عطاتنيش، وتيبدا يسب الدولة وتيمشي يتقرقب ولا تيمشي. الدولة راه الا قراتك راه الله يجعل البركة. انا في نظري الدولة الا قراتك الله يجعل البركة. حنا ماشي كنشكروا الدولة، ما كنشكروش الحكومة على، حنا ماشي كنشكروها في كل شيء. هي كاينين هفوات وثغرات بطبيعة الحال، ولكن ما نحاولوش حنا الدولة ما عطاتك والو وانت ما تعتقش راسك بيديك، راه خاصك تعتق راسك بيديك. دابا الحمد لله عندك الانترنت، عندك انك تتواصل مع زبناء، تقدر تخدم وانت في دارك. يعني ما لاش بغيتي لاش جالس ومربع يديك؟ علاش ما تجلس وتقلب، تجلس تشوف، تجلس تتعلم؟ كنتذكر انني كنت كنفيق مع التسعود، تنفيق مع التسعود، كنبقى قدام ال PC حتى 3 الصباح، 4 الصباح. ها هو خويا حدايا، ها هو. اقسم بالله كان يغمى علي في الطريق، ما كنتش كنقدر نبقى نصف ساعة وانا واقف. بمجرد نوقف نصف ساعة كيغمى عليا بكثرة الاجهاد والارهاق. انا ماشي اليوم درت الفلوس، ولكن راه درت واحد التماره اللي والديا دابا كيشهدوا بها. كان يغمى علي tellement ما كنتش باقي تناكل ولا تنظل مع ال PC، كنظل نتعلم، كنظل نفخ في راسي. فلهذا راه خصكم تكونوا نتوما هكا، خصك تضرب تماره. انا ماشي تنقول لك الطريقة راه سهلة والطريقة سحريه وغدا غادي تولي كتضرب الفلوس، لا، غادي تضرب تماره وغادي تدوز عليك لحظات غادي تقول خاصني نعطي اتساع، ما بقى عندي انا هادشي غير ترقع، غادي تقولها. ولكن فيما قلتي هاد الهضرة تذكر هاد الكلمة هذا، ان كاينين شي ناس اللي حتى هما بحال كانوا تيقولوا هذيك الهضرة ولكن ما استسلموش، كملوا في مجال التعلم. لان خصك ضروري تدوز من واحد المرحلة غادي تقول انا مثلا واحد 3 سنين غادي نديرها غير ديال التعلم والتجربة. الاحتراف كيجي من بعد، الفلوس كتجي من بعد، ولكن في هاد عامين ولا 3 سنين غادي غنتعلم من واحد المجال معين، غناخذ فكرة على جميع المجالات، ال e-marketing، ال forex، نشوف ال CPA، نشوف هادي، نشوف هادي، نشوف هادي، غناخذ واحد الفكرة، المجال اللي عجبني غنمشي نتخصص فيه وغادي نكب على الدراسة ديالو. وملي غادي ندرسو. ونكب على مجال واحد. ملي غادي نحترفوا ونولي تنضرب منه الصرف، بهذوك الصرف اللي بديت تنضرب غنبدا نستثمر في مجالات اخرى اللي غادي نقراها وما نجلش. حيت الا جلستي هكا تتسنى الدولة تخدمك، راه في الاخر راه كياخذوا غير بعض المقاعد، راه ما عمرك تمشي بهاد، وغتبقى ديما مزلوط. مع احتراماتي للناس اللي خدامين في الدوله، انا راه حتى الاب ديالي كان خدام في الدولة والعائلة ديالي كلها خدامه في الدوله، ولكن راه خصنا نقارنوا بين العقليات. واحد موظف راه ماشي بحال واحد خدام ديال راسو، راه فرق كبير. وكون على يقين باك ولا امك غادي يكونوا فخورين بك كما با وامي دابا انا فخورين بيا، انني دابا واحد الانسان اللي عصامي، اللي بدا من ال zéro، واللي دابا ولا حتى هو كيسني الشيكات، يعني واللي حتى هو ولا المدخول ديالو حسن من وزير، حسن من وزير، حسن من استاذ جامعي. يعني راه ماشي بالساهل. وحنا راه كنسكنوا غير في دار الكرا، راه ماشي زعما، راه غير دار الكرا، دار الكرا، ما عندناش حتى دار، عندنا دار كرا هي كارينا. باش توصل لهذا ال niveau هذا تيولي ال salaire ديالك حسن من وزير، الوزير ال salaire ديالك حسن منه، ماشي سهلة. وكون بقيت داك الفكر ديال غنتسنى الدولة تخدمني ونمشي نغوات وهذا، ما عمرني غندير شي حاجة. كون مشيت بداك الفكر انني غنبقى في واحد الشركة كنت خدام بها، وملي نهار دخلت ليها كنلقى ال salaire كيبدا ب 1500 درهم، ما عمرني كنت غادي نطفرو، غنبقى ديما في الكريديات وغنبقى ديما مدابز مع البنكه. وهذا هو المواطن المغربي، كيبقى يدابز، كيلقى خدمة، كيغرق راسو بالكريديات، كيبقى تيتزوج، كيبقى عنده مشاكل، كيولي ديما مخنوق. ها ديما تلقاه جالس في القهوة وداير. انا والله ما بغيتكم توصلوا لهذا ال niveau وحق الله، حيت انا بالنسبة ليا الجمالية ديال الطريقة باش كنشوف انا الدنيا، راه هادشي كله غير زمر، هادشي راه والو. واش في الاخر غنموتوا؟ دابا تصوروا معايا ان النهاية ديالنا هي الموت، يعني كاع هاد الزبر اللي كندوزو راه والو، هادشي كله اللي كندوزو راه c'est rien، راه والو، هادشي كله كندوزو راه والو، ياك في الاخر غنموتوا. ايوا راه يعني الا ضربت الصرف ولا ما ضربتوش، راه الا ضربتي انت الصرف، ضربت انا الصرف، ضربتي انت، راه ما ضرني في والو، حيت في الاخر هاد الزمر كله غنخليوه غنزيدو في حالنا. المهم هو انني نموت وخليت واحد الرسالة. هنا فين تيبقى، هنا فين كتبقى الجمالية ديال الموضوع بالنسبة ليا، هو انني نموت ويبقى مثلا هذا الفيديو الناس كيعاودوه، الناس يوريوه للناس وغادي. هنا فين تتبان الجمالية ديال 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 الموضوع بالنسبة لي. هذا هو راس مالي انا في هذا الشيء كله. اما الا وكاينين ماشي معاه بزاف، ما يوريكش شي طريقه وما يوريكش هذا عادي، ولكن في الاخر حيت بنادم ما دايرش الموت قدامه، ما في الاخر غنموتو غنخليو هادشي. هاد المحترف هاني غنموت، لمن غنخلي هاد المحترف كاع؟ من في الاخر غنموتو. ولهذا الله يرحم لكم الوالدين، انا تنخاطب الشباب اللي محتاج يسمع هاد الهضرة، اللي محتاج يسمع هاد الهضرة. اما اللي عنده با غيدبر عليه في خدمة ولا با لاباس عليه ولا هذا ما تنهضروش عليه، هذا الله يزيدو، الله يسهل عليه. ولكن كنهضر على واحد الشباب اللي انا عارف 80% اما بحالي اما كرف مني اما احسن مني بشوية. ورانا عاودت لكم على قصتي انا كي دايرة، قصتي كي دوزتها. واحد النهار كنتذكر كنت معارف مع واحد البنت، واحد النهار وهي كنت خارجين هكا وشافت واحد الكلاص وبغات تشريه. واحد الموقف وحق الرب لا قمة الاحراج، وبغات تشريه وقالت لي عافاك امين بغيت glace. خوكم ف la fac عنده التاريخ وخارج معاها 0 سنتيم، حق الله. ودابا هادشي دوزتو، تنقولو بكل فخر، دوزت الفقر انايا، دوزت الفقر وبخير، ولكن بدلت راسي، ما بغيتش نعيش فقير. هادشي اللي بغيتكم تفكروا فيها يا ابناء الشعب، بغيتكم تكون عندكم الفكرة تقول ما بغيتش نعيش فقير، ما بغيتش نكمل حياتي فقير، لان في هذا المجتمع الا كنتي فقير فانت محقور. شي الا كنتي فقير انت محقور. فكر معايا هكا، الا كنت انا فقير انا محقور، اذا انا غادي نقرر ما نكونش محقور وغنولي لاباس عليا. هكا بغيتكم تفكروا. حيت اللي كيكون اللي فقير في هاد البلاد تيدوزو عليه بالصباط وما تتكون عنده حتى شي قيمة. فرق كبير الاخوان، فرق كبير بزاف بين امين ديال 2005 و 2000 ديال 2015. كاين فرق كبير. كاين الناس كي تيتعاملوا معاك وهذا علاش؟ حيت وضعيتك الاجتماعية تبدلات. انا هادشي ما كنساش، انا ما عمرني كنسى الماضي ديالي، عمرني نسيت الماضي ديالي. داكشي علاش الاخوان كتلقاوني شعبي، ما عنديش ديك اللغة ديال التلفازه. نهضر معاك كي هنا كتلاقى معايا، تلاقى معايا فينا عشري بخير موت. حيت اكره هذا الاحتقار الاجتماعي كي تيشوفوا الناس واحد عنده الفلوس وواحد ما عندوش الفلوس. وانا كنعيشها دابا. كاينين الناس اللي ما كيعرفونيش، كيعرفنيش كندير انا كاع في الانترنت ولا، ولكن كيعرف انك بخير عليك، كيتعاملك معاك بواحد الطريقة. وانا اعرف ان هذاك الشخص كون جيت عنده وانا فقير الله يمي يتعامل معايا بهذاك الاسلوب. حيت عندنا هذا المشكل، هذا المرض الاجتماعي. حنا كنشوفوا اول حاجة ملي كنتلاقى مع شي واحد كنشوف ليه صباطو. شي منين نحيدوا هذه القضية فينا حنايا، نتلاقى مع شي واحد ما نشوفش ليه صباطو واش لابس، ديك الساعة غنتبدلوا. فلهذا الاخوان بغيتكم تشوفوها بهذا الحقد، ندير الفلوس. الا كان غير هذا الزبل هو اللي غيدير لي قيمة في المجتمع، واخا هو بلاش منه، ولكن راه مفروض عليك. حيت ال clinique ما غاديش يدخلك الا ما سنيتيش الشيك. حيت امك نهار غادي تمرض ولا مرتك نهار غادي تمرض، حتى واحد ما غادي يسوق ليها الا ما خرجتيش الشيك. لهذا خصك تفكر تضرب الفلوس، والفلوس ممكن تضربهم ومن اليوم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فكرنا كاع في هذا الموضوع توصلنا الله. By Ibrahim Riga. كاين شي نقطة ما واضحاش في هذا الكلام، لأن أستسمح، ولكن أعتقد أن هادشي اللي تقال في هذا ال live هذا أحسن بكثير من أنني نبدا نجاوب على الأسئلة ديالكم. وأعتقد أن الكلام ديالي أقسم بالله خرج من القلب، عرفتي تنحس به من هنا وحق الله. أول مرة أقسم برب الجلالة، أول مرة كنحس هنا سخون، عرفتي تيقول لك الكلام خارج من هنا وحق لا إله إلا الله. أول مرة كنحس هنا سخون، أقسم بالله حس بشي حاجة خارجة من هنا. نتمنى أنها تكون وصلاتكم. واللي عنده شي حاجة في هاد الهضرة اللي قلت مرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.